طيب انا حاسه ان انا محتاجه اتكلم عن الموضوع ده جد شويه، لان انا لما اتكلمت عنه ونزلت عنه فيديو قبل كده بالهزار الناس ما لقطتش الرساله اللي في الفيديو. فهنتكلم بقى بشكل واضح وصريح. هقول لكم عناوين تايتلز كده اوتلاين الموضوع من غير ما ندخل في التفاصيل، لان الكلام في الموضوع ده عايز فيديو ساعه الا ربع. اولا، مش مسموح لك تحت اي ظرف من الظروف انك تعلي صوتك على ابنك في مكان عام، تمد ايدك على ابنك في مكان عام، سواء في باركينج بتاع المكان، جوه مكان. ازعق له بصوت عالي او اعمل مشكله او اجيب له تروما وانا واقف، وبعدين نتوقع ان الناس هتبقى واقفه عادي. في ناس هنا بتاخد الموضوع بشكل جد جدا، لان بالنسبه لهم انت بتخرج للمجتمع اطفال معقده. ده سبب من الاسباب اللي المفروض ما تعملش كده مع ابنك في مكان عام. السبب الثاني، لو المدرسه لاحظت في الطفل اي علامه في جسمه، في وشه، في ايده، الطفل ما بينامش كويس، بينام على نفسه في الديسك، لو لاحظوا على الطفل اي نوع من انواع الاهمال، ما بياخدش اكل معاه، ما بياكلش، ما بينامش كويس، مش لابس حلو، اي حاجه تدل على انه بيتعامل معامله مش كويسه او مهمل، هتلاقي تشايلد بروتكتيف سيرفيس بيخبطوا على الباب. خدمات رعايه الطفل دي بتخبط على الباب، بياخدوه منك لحد ما يتاكدوا بقى ان البيئه بقت امنه له. ان انت المفروض من نفسك ما تاذيش ابنك الاذى النفسي ده. يعني انا ما اجيش قدام مكان عام واشخط في ابني وازعق له واربيه. انا ما حبكتش التربيه هنا، ما حبكتش. احنا ممكن نتربى في البيت عادي. انت المفروض ما تهزش ثقه ابنك بنفسه بان انت تقعد تهينه وتهزقه وتعلمه الصح من الغلط قدام العالم. يعني مش عايزه اقول لكم كمان، ده انت المفروض الطفل ما يتعلقلوش على حاجه قدام اخواته، ما يتعلقلوش على حاجه قدام مامته، ما تكسفوش كده وتحرجه وتكشفه كده قدام باقي العيله. وخلي بالكم، الاطفال دلوقتي غير احنا زمان. دلوقتي مفيش طفل ما عندوش وسائل الراحه الكامله اللي لو منعتها عنه يبقى عقاب حلو جدا له وهيقرصه من ودنه تمام. مفيش طفل ما عندوش حاجه من دول، يا تابلت، يا تليفون، يا ايباد، يا بلاي ستيشن، يا كمبيوتر، يا حاجه في الزمن اللي احنا فيه ده، فتقدر تمنع عنه اكتر حاجه هو عايزها، امنعها عنه. ده عقاب زي الفل، ده عقاب هيجيب من الاخر. مش محتاجه ان انا الموضوع يبقى فيزيكال. خلي بالكم، بعد شويه كتر العنف مع الطفل بيحسسه انه عادي، بعد شويه بيبقى عنده مناعه. ممكن تفضل تزعق فيه بعد شويه صوتك ده ما بيبقاش له اثر، ما بيبقاش له عصبيه ماما دي، ما بيبقاش ليها معنى. مش هقول لكم طول الوقت هاديه وصوتي مش عالي، احنا امهات وبيجي علينا وقت طاقتنا بتخلص صوتي العالي يبقى له حساب. ماما صوتها عالي او اتعصبت يعني الموضوع كبير، يعني في كارثه. انما على الفاضي والمليان وعلى الحاجه اللي تستاهل والحاجه اللي ما تستاهلش غلط يا جماعه. وسطيه كويسه والاعتدال كويس، لا نبقى باردين في المعامله ولا نبقى ما عندناش رد فعل وسلبيين، ولا نبقى احنا السبب الرئيسي والاساسي ان احنا نعقد ولادنا من سن صغير. اتمنى بقى الرساله المره دي تكون واضحه جدا للناس.